تدري اليوم بيت ابو احمد جابوا؟ ايه. جابوا كرتون كبير، مو حسد بس كتلني الفضول، ظلت اراقب. ايه. اراقب. يا اخي خلصنا، شنو الموضوع؟ لقيتهم جايبين ثلاجه جديدة جديدة. إيه. الله يرزقهم، عندنا ثلاجه مو سويتها كنتور. انت ما تبطل سوالفك؟ قريت عين امك. ده شوف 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 ايش لابسه، لا حسيب لا رقيب لا اخو لا ابو يتابعها. يا اخي ايش بيك احمد؟ ما تبطل سوالفك؟ عوف عرض العالم. بس تدري ذاك اليوم اجت الساعة 12 بالليل نزلت من هاي السيارات العالية. شو ما سوينا شيء، انا حكيت عليها الصبح وانت حكيت عليها بالليل، مسوين عليها مناوبه. يا اخي تدري بيت ابو نور عينة العائلة كلها، المصيبة يا اخي مو هنا، اشتروا المنطقة كلها. عمي كافي، بعد انا بطلت ما احكي عن الناس، الله يرزق العالم. والله ما ظنك تتوب. شنو مو بعينك؟ لان صاحبك عار. ده شوف شوف هذا يقول لك لا تجيب طار العالم. شوف. مو قلت بطلت بعد ما احكي على واحد؟ يا اخي بس مرات تتطلب. عمي ما تستحون انتم، ما تبطلون من سوالفكم. شو مسوين؟ عمي انتم من قاعدين هنا بس تاخذون اعراض العالم، اشتغلوا روحوا عمالي. عم انت منين درت احنا جاي نحكي على العالم؟ عم انتم المنطقة كلها تعرف بيكم، سوالفكم طايح حظها بالحسد بالنميمة، وش قال فلان وش خلى فلان، اكثر واحد بيكم انا اعرف. والله عمي حكيك صحيح، من هاي اللحظة بعد ما نحكي على احد. اكيد بعد ما تتكرر. ان شاء الله. وتطون وعد بيها. وعد. في مال الله. شوف السيارة صاعتها. اخ لو عرفنا نجيب هاي الفلوس. وين قومنا قومنا، هاي الناس عندها فلوس بقد التمن، الله لا يرزقها.